السلام عليكم ومرحبا بكم في فيديو جديد في قناة الذكاء الاصطناعي بالدارجه. اليوم غادي نهضروا على واحد الموضوع، على واحد الاداة اللي غادي تكون بمثابة واحد المساعد ذكي اللي غادي يعاونك تقرا، تخدم، تلخص les PDF، تقاد شغلك، bon دير اي حاجة بغيتي. الا كان عندك بزاف ديال les documents وبزاف ديال الحوايج بغيتي تقراهم، فهمنا. هاد الاداة هي NotebookLM. هاد الاداة فهي ديال جوجل، فابور، ما كتحتاج لا VPN لا حتى شي حاجه. الاداة كيف تشوفوا فهي الواجهة ديالها دايرة بحال هكا. هنايا غادي ندخلوا، غادي نديروا try NotebookLM. انا déjà داخل بال mail ديالي، غادي تسجلوا بال mail عادي جدا. هنا كاين بحال دابا واحد المثال كنت درته مع واحد الصديق في تيك توك، كنت وريته ليه في واحد ال live. هنا كان قال لي واش ممكن نخدم بها بالعربيه، فهو ممكن تخدم بها بالعربيه. انت هنا عندنا les documents ديالنا هما رفعناهم هنايا، ولا بغيتي تزيد شي document فهو كتجي لهنا، هاد add هادي كتجي لهنايا وكتدخل les documents ديالك. انا الا وركتي على choose file اللي كاين هنا غادي تقدر انك ت uploader شي document اللي غادي يقدر اللي بغيتي تخدم به. فهنا الا وركتي على choose file غادي تدخل، غادي ت uploader ال document اللي بغيتي من عندك من ال PC ديالك. وكاينه واحد الحاجة جديدة زادوها، فهنا كدير discover sources. بحال دابا انت مهتم بشي domaine، نقولوا بحال دابا هو marketing ولا digital ولا شي حاجة، بحال دابا les digital products، نهضروا على ال digital، الناس كيبيعوا يخدموا ب les digital products. انت هنا غادي نجيو انت بلا ولا نخليو هذا اللي بالعربية باش نرجعوا ليه بالبعد، ياك نديروا واحد اخر جديد. هنا وركوا على هذيك notebook اللي كانت تمايا، نجيو create notebook جديد. OK، ملي تتبي ت créer notebook جديد هذه تطلع لك direct. غادي نديرو هنا، قلنا غادي نهضروا على discover sources. discover sources غتدخل لهنايا، اش قلنا؟ digital product. غادي نمشيو نديرو digital product، غاديرو submit. هنا تيقلب هو على ال sources، يعني على des documents ولا على des vidéos يوتيوب ولا على المهم اي حاجة في الانترنت اللي عندها علاقة بهذاك الشيء. هو déjà جبدهم لنا بالعربيه، شتي علاش؟ حيت انا داير ليه العربية déjà، فهمتي؟ donc نخليهم، ماشي مشكل، نخليهم بالعربيه. انت غنديروا ليه import، ها هما تي importer هم، تيدخلوهم لك لهنا. بعض المرات كاينين شي وحدين ما كيبغيوش ت upload او، ماشي مشكل، كتجي لهنايا راه ثلاثة النقيطات، حنا نشوفوا واش كاين شي واحد في هادو ما غاديش ت upload ا. صافي ها هما كلهم ت upload او. شتي هنا كون بحال دابا شي واحد ما ت upload اش، غادي نجيو لهاد ثلاثة النقيطات هنا وكتجي وكدير ريموف سورس، كتحيدها وصافي. OK، الا بغيتي تزيد مازال شي واحدين اخرين تقدر دير discover ونعاود ندير يعني digital product، digital products how to make them بحال دابا in Canva. شتا غنديرو submit. هنايا هادشي اللي تنوريكم دابا، هادشي تقدر تخدم به اي حاجه، تقدر تتعلم به اي حاجه. يعني الا بغيتي تتعلم شي حاجة راه اغلبية الحوايج اللي تقدر تتعلم، فهمتيني، ما تقدر بلا ما تخلصهم بلا حتى شي حاجه. غادي تجي غير بحال هنايا وغادي دير اي موضوع بغيتي وغادي تكتبو وغادي دير discover sources، غيجبدوا هذوك les sources. حنا غادي نهضروا من بعد على كيفاش انت تعطيه les sources، ماشي مشكل. mais حنا هادي راه يلاه زادوها جديده، donc راه شي حاجة في شكل اصلا جاتني انه هو يمشي يجبد لك les sources، فهمتيني، بلا انت ما تعذب راسك. هنايا هما غادي نجيو غادي نديرو import، ها هما عاوتاني كيزيدوهم، شتيهم هما كيتزادوا هنايا على اليسار. دابا ملي ت upload او كاع les sources، انت شتي هو automatiquement بعدا كيجي لك واحد الملخص هنا صغيور على زعما الموضوع ديالك اش كتهضر. شتي ها هو هنا كله، شتي داير. OK، غادي نهضروا دابا على حاجة بحاجه. هاد save note، الا درتي هاد save note، كدير لها save note بحال هكا، راه غادي ي générer ها هنايا. ها هي، شتيها هذاك الملخص تيعطيه لك هنايا. هنا بغيتي ت copier داكشي راه كت copier هاد ال summary هذا اللي هو الملخص ديالك. add note، غادي دير انت هنايا add note، غادي تزيد انت الا بغيتي تزيد شي حاجه، بغيتي تزيد انت شي حاجة ت copier ها كلها من شي بلاصة. انا ال audio overview دابا نهضروا عليه. هاد ال mind map اللي كتكون زوينة اللي هي كي générer اي حاجة cliquer تي عليها هنا غادي ي générer عليك هنايا. غادي نشوفوا هاد ال mind map هادي كيفاش غادي يعطيها على هاد الموضوع هذا ديال المنتجات الرقميه، وغادي تشوف انه هاد الشيء كيسهل انك تعلم اي حاجة. فهمت؟ المنتجات الرقمية تيجي لهنا تعطيك التعريف ديالها. هنا الا بغيتي تفهم خاصك تفهم الانواع ديالها، المزايا ديالها، العيوب والتحديات، حتى كيفية انشاء منتج رقمي، الاستراتيجيات ديال بيع المنتجات الرقميه، هادشي خصك تكون عارفو، تاثير الذكاء الاصطناعي و UX، التصميم، التجربة ديال المستخدم. donc هادشي حتى كيعاونك انك تعلم اي موضوع حبيتي، اي حاجة بغيتي تعلمها. donc هادشي هو اللي خصك تكون كتعرف على المنتجات الرقمية الا بغيتي تبيع المنتجات الرقميه، بلا ما تشري master class، بلا ما يكذب عليك شي واحد، بلا ما يبيع لك شي واحد شي تخربيق. هو يكون اصلا قادو بالذكاء الاصطناعي. الا بغيتي كاع تشري شي حاجة، شري شي حاجة اللي كتكون مزيانه، فهمتي، شي حاجة اللي انت ما عرفتيش تقادها ولا شي حاجة اللي ما بحال هادشي هذا. راه ممكن cours دابا انت تقاد cours وتقرا وتبيع ولا دير اللي بغيتي. خصنا ال mind map هنا غادي نديرو ليه ال audio overview، راه غادي نخليوه ي générer يه. بوحدو، وغادي نكليكو حتى الفيديو تاعي حيت كتاخذ الوقت جينيريوها. في الاول كان غير هذا ال audio هذا، من بعد زادوا هذا الفيديو حتى هي وال report قادوهم هنا وجمعوهم. هنا كدير واحد ال briefing document، donc كتجمع كلشي ديالك هنا في واحد ال document او كيجينيريه. study guide حتى هو الا بغيتي تقرا كيفاش دير، فهمتي؟ كيجمع هاد les sources وكيقاد هذيك الشيء، ديك ال mind map بحال كيقادها في report، كيوريك داك الشيء اش خاصك تقرا. هنا الا بغيتي تجينيري اسئله، frequently asked questions، هنايا شتيها، ها هي هنا timeline. ال timeline الصراحة كتكون مزيانه الا كان عندك شي موضوع اللي عنده علاقة بالتاريخ، شي حاجة اللي كتطور عبر التاريخ ولا شي حاجه. هذاك سميتو اللي شفنا اللي هو هاد ال timeline غادي يكون مزيان حيت غادي يوريك كيفاش هذاك الشيء مشى في ذاك الوقت، فهمتي؟ في ذاك التاريخ عام على عام. donc ها هو تيجينيري لينا ال audio، باقي تيجينيري ال audio وباقي تيجينيري الفيديو. une fois غادي يسالي وغادي نشوفوهم. ال audio راه داير بحال شي بودكاست، انا كتكاستمايزيه حتى نشوفوا هذا الشيء من بعد. حتى الفيديو راه هي شتيها، كتكاستمايزيها كي بغيتي، كتعطي واحد ال prompt على حساب شنو انت بغيتي. donc هنا نرجعوا للواجهة اللي كاينه في الوسط، ها هي هاد الواجهة اللي كاينه في الوسط هنايا، discuss what these sources say about المنتجات الرقميه. ها انت شتي هنا كتبت ليه انه يهضر على هاد الشيء، هاد ال documents اللي كاينين هنا في اليسار، يناقشهم، يقول لي اشنو فيهم، علاش تيهضروا. هذا هو كلشي، هادشي جينيرا بالعربيه. الا جلستي كتقرا غادي تفهم كلشي على المنتجات الرقمية اللي هما غير exemple، فهمتيني؟ ولكن دير هادشي في اي حاجة بغيتي. وهنا تيعطيك واحد الاسئلة الا بغيتي تكمل، بحال تيعاونك انك تقرا ولا علاش تسول، ما عندك افكار ولا شي حاجه، فهمتي؟ مبلوكي، انت بغيتي تفهم واحد الحاجه. الا قلبتي في الانترنت كاينين les vidéos في يوتيوب قلال كتلقاهم بالعربية شوية اللي كيهضروا مزيان على هاد الحوايج هادو وداك الشيء. اغلبية الناس كيبغيو يبيعوا لك شي حاجة ولا هذا، ولكن داكشي اللي كيبيعهم صراحة ماشي شي حاجه، داكشي démodé. يعني كاينه ال AI اللي ولات كتعاونك تجبد لك الجديد وانت تعطيها اصلا اشنو بغيتي. اي وقبل ما ننسى، هنا كنا درنا discover اللي كنكتبوا ليه اشنو بغينا، هنا قلنا add. قبل ما ننسى نهضروا على انت الا بغيتي تعطيه ال sources. ال sources هنا راه كيعطيك Google Drive، يعني تقدر تابلودي ليه Google Docs ولا Google Slides الا عندك. link غتجيب ليه website، تمشي تكوبي شي link وتجيبو، copy link ديال اليوتيوب حتى هو ديال اللي واعره، انه ممكن تعطيه فيديوهات ديال اليوتيوب، هو غادي يحللهم، هو غادي يقراهم، هو غادي يقول لك اشنو فيهم، هو غادي يعلمك داكشي اللي فيهم وغادي يلخصو لك، فهمتيني؟ بلا ما تشوف فيديو فيها ساعة ولا ساعتين على شي حاجة ولا شي بودكاست ولا هذا. لا بغيتي تعرفها دغيا دغيا غادي تجي لهنا وتعطيها ليه وتهضر معاه فيها، غيبقى تيهضر معاك غير في هذيك الفيديو يوتيوب. وهنا تكوبي ال text، انت الا كوبيتي هكا راه غادي يعطيك تجي تكوبي وتكولي ال text ديالك هنا. donc هادي ها هما ال sources، بس ما ننساوش انه راه هو كيعطيك Google Drive و les links مع يوتيوب، حاجة واعرة مع ال paste text ديالك. وهنايا اي حاجة اخرى، هنا ال source limit، هنا راه كيعطيك حتى ل 50 source. عرفتي شنو هي 50 source؟ 50 document. تخيل معايا انك هنا ممكن تعطيه 50 PDF يقراهم ويجمعهم ليك ويلخصهم ليك ويعطيك داكشي اللي بغيتي منهم، فهمتي؟ ويهضر معاك فيهم. تصور معايا 50، ولكن عطية ال sources 50. الا بغيتي تعطيه 50 PDF يحللهم ويقراهم، عطية نفس الموضوع، ماشي تعطيه PDF ات مختلفين ما تيهضروش على نفس الحاجة وتقول ليه، فهمتيني؟ باش ما يتخلطش عليه هذاك الشيء. حاول انك الا بغيتي دير واحد الموضوع ولا الا بغيتي تفوكسي على واحد ال sujet، ديما واحد ال NotebookLM، notebook واحد ديرو لواحد الموضوع، نفس الموضوع، نفس الحاجه، داكشي اللي تيدور بهذاك الموضوع، اللي عنده علاقة بهذاك الموضوع هو اللي تابلوديه، هو اللي ديرو تمايا. وخلي داك ال notebook مختص اللي كيقريك واللي كيعلمك واللي كيوريك داك الشيء، مختص في نفس الموضوع، باش يكون هذاك الشيء مزيان، باش تخدم انت مزيان، فهمتي؟ اوبتيميزي الخدمة ديالك، تكون الخدمة ديالك مزيانه. وهذا الشيء راه فابور، سي تنهضروا على الفابور. وهنايا باش نعاودو نرجعوا للواجهة اللي كاينه في الوسط، اللي هي اللي كتهضر، شاط اللي كتهضر معاه فيه وتتقول ليه شنو يدير. بحال دابا حنايا هنايا تنقراو، غتقول لي شنو هما هاد النماري اللي كاينين هنايا، شتيهم؟ الا درنا عليهم وغرنا عليهم بحال هكا، انت شتي تيعطيك منين جاب هذاك الشيء. يعني بحال دابا الا جيت لهنا وكليكيت على هاد الخمسه، هو عطاني الخمسة فين كاينه، شتيها كاينه هنا، ها منين جابوا هاد الهضره. donc تيسهل عليك اصاحبي دير اي حاجة vraiment. الناس اللي كيقراو هذا راه اداه خصك، فهمتي؟ ما عرفتش تخدم بها كل نهار، هادشي خصك تخدم به كل نهار. ف NotebookLM اداه مجهده دايرها جوجل فابور للناس باش يقراو ويتعلموا، فهمتي؟ انا هادشي اللي كتجيني، اللي كيقول لك غادي تهز هذا البودكاست وغادي تبيعها وغادي دير الفلوس، هذيك هي هضره خاويه. داكشي راه ما غاديش تهزو وتبيعو، لانه مليار واحد غادي يديرها، شحال من واحد غادي يديرها، وغادي يكون نفس الصوت كيتجينيرا ونفس الحاجة كتجينيرا، وهذاك الشيء ما غاديش يخدم اليوتيوب، لانه يوتيوب ما كيبيش الحاجة المعاوده، هو غادي تيزير في الشغل. donc الحاجة المعاوده والاصوات المعاودين وهذاك الشيء حاولوا تبعدوا منه. هنا راه صوت معاود، فهمتي؟ نهار غادي يديروا انك تابلودي. تابلودي الصوت ديالك وتحطو هنايا وتقدر تهضر به انت، فهمتيني، في البودكاست، هذيك هضره اخرى. وباش تهز عاوتاني ونهضروا على حاجة اخرى، باش تهز عاوتاني هذا البودكاست وتمشي وتقسمو وتبدل كل صوت داك الشيء، عرفتي شحال من بودكاست، شحال غادي خصك الوقت الا بغيتي دير هذه الخدمه. donc ما غاديش تقدر ديرها، صعيبه. غادي خصك ليها ادوات اللي كتخلص عليهم، ما كتمشي كتشوفهم كتلقاهم غاليين. donc انت يلاه بادي، حنا تنهضروا هنا على الا بغيتي تتعلم. تعلم من الاحسن انك تخدم بالذكاء الاصطناعي، وهو غادي يحل لك البيبان باش تقدر دير حوايج في انترنت اللي غادي يقدروا يدخلوا لك الفلوس على حساب انت اشنو بغيتي. okay، حلينا هاد la parenthèse هادي ديال how to make money online وداك الشيء ديال ال side hustles. تعلم بعدا الذكاء الاصطناعي، وديك الساعة غادي يبان لك ال field ولا داك الشيء اللي نتايا كتهتم ليه، بحال نقولوا ال coding، انت كتبغي تكودي شي حاجة ولا هذا. دابا راه كاين ال vibe coding، كاينين ادوات كتدخل كتقول ليه طان طان قاد لي هاد ال site هذا، قاد لي هادي. ولا انت كيعجبك الكود وكتفهم في الكود، راه غادي تعرف كيفاش تبدل، غادي تعرف تقرا les erreurs، غادي تعرف تصلح داكشي. هو كيعاونك، assistant ديالك تيعاونك، تيربحك الوقت. okay، donc احسن حاجة عافاكم اخوتي وخواتاتي، الله يخليكم، انا كنصح بحاجة واحده، هو تعلموا الذكاء الاصطناعي، خدموا به كل نهار. خاص ضروري الناس تبدا تخدم بالذكاء الاصطناعي كل نهار. وراه كاين هاد الادوات فابور بحال ديال جوجل، ChatGPT راه كاين فابور، مليار ديال الادوات فابور اللي غادي يعلموك بزاف ديال الحوايج. okay، donc هنايا هانتوما نرجعوا للفيديو ديالنا. هذه هي parenthèse حليناها حنا زدتيناها، نرجعوا للخدمة ديالنا. هنايا غادي نشوفوا، ها هو ال audio راه خرجوا لينا الفيديو، هي راه قريبه، ها هو ال audio خرجوا لينا، نسمعوا ال audio. أهلا بيكم معانا في نقاش جديد. النهاردة بنغوص أكتر في عالم المنتجات الرقمية اللي بيكبر كل يوم. يعني إيه هي بالظبط، وإزاي بتختلف عن الحاجات المادية اللي بنمسكها بإيدينا؟ ببساطة شديدة هي سلع غير ملموسة، يعني بيانات رقمية. هذا بودكاست دابا راه ولا كي générer حتى بالعربيه. في الاول فاش يلاه خرجوا الاداة كان غير ب l'anglais، donc دابا راه بدات العربية حتى هي كيقادوها، ها هما زادوها بالعربيه. donc انت دابا تقدر ما دير والو، الا بغيتي تتعلم هذا الشيء ديال المنتجات الرقميه، غادي تطلق هذا ال audio وغادي تسمع مزيان وغادي تفهم وغادي تعاودو تشوف اشنو خصك، اشنو اللي ما فهمتيش تقلب عليه. غير اي حاجة ما فهمتيهاش في ال audio ولا شي حاجة بغيتي تعرفها، كتبها ليه في الشاط هنايا. هنايا غادي تكتبها ليه في هاد ال start typing هنايا، كتب اشنو بغيتي، اكتب اشنو بغيتي وغادي هو غادي يجاوبك في هذا الشيء. حيت هو ماشي هاد الاداة ماشي كتمشي للانترنت دابا انت ملي كتسول، لا لا، كتخدم معاك من هاد les sources اللي عطيتيها انت، كتبقى focus على هاد le sujet، فهمتيني، focus على le sujet. donc اي حاجة سمعتيها هنايا في هاد ال audio ما فهمتيهاش، سول هنايا، سول هنا غادي سميتو. بانت ليك انت شي حاجة ماشي هي هذيك ولا عطاك شي جواب ماشي هو هذاك، واخا ما تنظنش انه يدير هاد القضيه، انا تنخدم به شحال من مرة ما عمرو عطاني شي حاجة غلطه ولا ماشي هي هذيك، لانه هو كيخدم من sources مقادين، هو جايبهم من انترنت، جوجل اللي مقلب عليهم، جوجل اللي عنده احسن les sources. وحنا اصلا فاش قبل ما يكون هادشي ديال الذكاء الاصطناعي راه كنا كنقلبوا في جوجل كاع قبل ما يكون الذكاء الاصطناعي، donc راه كاع les sources كاينين في جوجل، هو راه جايب لك احسن حاجه. donc ما تنظنش انه تكون شي حاجة ماشي هذيك، هي غير الا ما فهمتيش شي حاجه، فهمتيني، الا عطاك شي حاجة صعيبة راه قول عليه، قول ليه راه ما فهمت، راه يعاود يشرح لك. okay، دابا هنا غادي نشوفوا la vidéo، حتى هي la vidéo يلاه زادوها شي حاجة vraiment رائعه، c'est بحال des slide show. ها هما كليكيو فال audio في الاول حتى هو كان ب l'anglais، donc دابا الفيديو حتى هي راه باقا ب l'anglais. All right, let's talk about what might just be one of the biggest opportunities online right now, the digital product gold rush. We're going to break down how you can turn simple designs into actual real cash. I think we all kind of dream about having our own online business, right? But then reality hits and you think about all the headaches that come with it. And it's enough to make you stop before you even start. But what if I told you there's a way to get all the good stuff without the hassle? And yeah, this is exactly what I'm talking انت شتي la vidéo كيفاش دايره، c'est des slide show اللي vraiment مصروعين مقادين بواحد الطريقة واعرة vraiment. اول مرة شفتهم vraiment خلعني، يعني ديما تيخلعوني هادو ديال جوجل، mais هادي خلعتني لانه واحد slide show رائع. هنا غادي نجيو نكملوا نشوفوا هادشي اللي كان généré لنا باش نعرفوا شنو كاين. هنا ال timeline شتيها، قلت لك الا كانت شي حاجة كيعطيك 2019، 2021، 2021، 2024، 2025، داكشي ديال التاريخ. هنايا ال timeline غتكون رائعه. هنا note، هادي note، ها انت هادشي من غير هذاك الشيء اللي سولناه هنايا، هادشي بوحدو. هنا درنا كانفا، هنا الدليل ديال المنتجات الرقمية تصميم السوق ونجاح. هنايا هنا فاش كنا سولنا على كانفا، فاش كنا ليه زيد ديال كانفا، هادو راه تيهضر على داكشي ديال كانفا. ها هو دليل المنتجات الرقميه، ها هو شتيه في كانفا aussi، فهمتي، حيت انت قلتي ليه كانفا، ها هو focus على كانفا. Donc الا بغيتي تتعلم Canva وتعرف كيفاش تكاد كاع المنتجات الرقميه، غادي تلقى كلشي غير هنا. ال mind map راه شفناها déjà. هاد ال new note راه je pense pas دخلنا فيها شي حاجه. هادشي اللي كاين. Donc انت شفتي معايا، هو كلشي كيعطيه ليك هنا، كيبقى عندك غير واحد الحاجه، الا زدتيه هاد الشوط كيمشي. يعني انت بحال دابا الا عجباتك هاد la réponse اللي عطاك هادشي، انت بحال دابا هنا قلنا ليه هنا هضر لينا على تيهضروا هاد ال sources اللي كاينين هنا، باش تيقولوا هاد ال sources على المنتجات الرقميه، وعطانا هاد الجواب. بحال دابا هاد الجواب انا عجبني وبغيت نخليه، ما كملتوش في القراية ولا شي حاجه، غندير ليه save note. ها هو الاولاني، خلاه هو الاول. انا هاد customize اللي كنا هضرنا عليها راه كتعطيه prompt، غدير customize هنا، قول ليه علاش يهضر، الا بغيتي focusي على شي حاجه. هنا la même chose الفيديو، وهنا راه تيعطيك حتى downloadي هادشي الا بغيتيه. بحال دابا راه downloadي هادي ال audio ديالك والفيديو، راه downloadيهم معايا، shareيهم مع شي واحد الا بغيتي، حيت اصلا هاد ال notebook تقدر ت shareيه الا بغيتي ت shareيه مع الناس، هاهي تعطيه ال link وهو تيدخل. الا بغيتي انت بحال دابا عندك الناس كتخدم معاهم ولا شي حاجه، ولا بغيتي تقراو شي حاجة ensemble ولا تقادو شي حاجة ensemble، كت shareيها من هنايا. انا je pense راه هضرنا على كلشي اللي نقدروا نعرفوا على هاد الاداة هادي، وإلا كانت شي حاجة ما فهمتوهاش خليوها ليا في les commentaires، غادي نحاول ندير فيديو عليها في الفيديوهات الجاية ديالنا. وان شاء الله غادي تكون واحد السلسلة ديال الفيديوهات، غادي نديرو كل مرة اداه وحده في فيديو واحد باش نشرحوها للناس ونعرفوا كيفاش تخدم بها ونوريو الناس بحال les applications كيفاش يقدروا يخدموا بها. وواحد الحاجة عفاكم اخوتي، الا كان عجبكم هذا الفيديو ولا كاينين الناس مهتمين بحال هكا digital product، راه حنا درنا واحد المثال اللي هو digital product في Canva وداكشي. Donc partagيو هذا الفيديو مع الناس اللي مهتمة ولا اللي بغات تتعلم الذكاء الاصطناعي، وديروا لنا شي like و subscribe في القناة فضلا ليس امرا، وان شاء الله غادي تعم الفائدة على الجميع. نعاودوا نرجعوا للنصيحه ديالنا اللي هي انه الله يخليكم الا ما حاولوا تخدموا بالذكاء الاصطناعي واخا ما تعرفوش ليه، سولوا، قلبوا، راه بحال هاد الادوات غيعلموكم اي حاجة بغيتو. والصراحة merci beaucoup، السلام عليكم، وتهلاو ليا في راسكم كي ديما، ونتلاقاو في الفيديو الجاي ان شاء الله ونهضروا على اداه جديدة ان شاء الله. السلام عليكم.